في اخبارنا بالتفاصيل. اتفضل يا استاذ محمد. كان اول خبر معنا مشاهدينا الكرام، الانابيب عينهم على افارقه رابعه. في سريه تامه يجري سعيد ايدو المدير الفني لانابيب البترول السويسي مفاوضات مكثفه مع فرانك وابراهيم لاعبا رابعه السيناوي الافارقه بعد ظهورهما بمستوى فني متميز، حيث يلعب فرانك في مركز خط الوسط المدافع وإبراهيم في مركز المهاجم الصريح. ويأتي تركيز مسؤولي الأنابيب على اللاعبان لتدعيم فريقهما في فترة الانتقالات الشتوية القادمة بعد مستوى اللاعبان الجيد مع فريقهم الحالي. ولكن هناك مشكلة، وهي أن من الممكن ألا تكتمل هذه الصفقة بسبب أن مسؤولي رابعة طلبوا مبلغ 100,000 جنيه لكل لاعب، وفي حالة وصول الفريقين أو الناديين إلى اتفاق سيتم قيد اللاعبين في صفوف الناشئين. 2 أفارقة، 1 ديفندر، 1 مهاجم، ومطلوب في كل واحد في الدرجة الثالثة يا كابتن طارق 100,000 جنيه، يعني 200,000 جنيه، وكمان تحت السن. اقول لحضرتك على حاجه، احنا من اول مره نشوف النهارده الافارقه كده بيغزوا انديه الدرجه الثالثه. يعني الكابتن سعيد ايدو انا لعبت معاه وكان من جيلي، يعني هو النهارده مدير فني لانابيب البترول السويس. اعتقد ان لو الاثنين لاعيبه دول موجودين في رابعه، طبعا هم جم كلفوا النادي. فالنهارده اما هو اللاعب الواحد 100,000 جنيه، يعني هيبقوا 200,000 جنيه. لو هم في غنى عنهم لنادي بترول انابيب البترول، اعتقد ما لهمش لازمه. 200,000 جنيه كتير. طبعا. وبعدين اعتقد ان النهارده السويس مليانه بلعبتها، غنيه بلعبتها وغنيه بمدربينها. وبعدين هم ممكن يبصوا لإنبي او بتروجيت او جاسكو وياخدوا منهم. وبعدين على كده، هل هم الاثنين دول يعني متوقفين على صعود نادي انابيب البترول؟ يعني هم هيصعدوا؟ صعبة. على العموم هنشوف ايه اللي هيحصل في الفترة القادمة، هل انابيب البترول هيقدر ياخد الاثنين ولا لا. الخبر الثاني معانا، صرف مستحقات لاعبي غزل السويس رغم الهزيمة، ودي موضة جديدة. على الرغم من هزيمة فريق غزل السويس أمام فريق غزل بورسعيد ضمن فعاليات الأسبوع السابع من دوري الدرجة الثالثة بهدفين مقابل لا شيء، وافق سامي أبو شادي رئيس نادي غزل السويس على طلب سعيد عطا المدير الفني للفريق بصرف القسط الثاني لمستحقات لاعبي الفريق الأول، على أن يتم بعد ذلك إيقاف جميع مستحقات اللاعبين لحين العودة والمنافسة على القمة. أنت شايف أن صرف مستحقات لاعبي غزل السويس ده صح؟ أعتقد أن الخبر ده هل الخبر ده صحيح؟ أعتقد أن الخبر ده فيه مشكلة. في مشكلة ليه؟ أقول لك ليه. دي المستحقات الأساسية، ده القسط الثاني للعيبة. ما هو الفرقة طالعة مغلوبة من غزل بورسعيد، أنا كنت متواجد في هذه المباراة. تمام. مش معنى ان النهارده الفرقه لها مستحقات او فيها كابتن سعيد عطا مثلا، هل هو طلب المستحقات الماليه للعيبه دي على اساس يستمروا في المنافسه، او على اساس مثلا ان غزل السويس ولا ده المستحقات بتاع اللاعب، القسط بتاع اللاعب، القسط بتاعهم زي ما الخبر بيقول. تمام. القسط الثاني لمستحقات اللعيبه دي، هل هم في الوقت الحالي هيديهم القسط ده عشان يرفع من روحهم المعنويه او يقدموا مباريات يعني احسن او تكون افضل؟ بتكمله الخبر يا كابتن، ان لو النتائج ساءت مره ثانيه هيوقف كل حاجه. والله انا شاكك في الخبر. انت شايف ان ده صح؟ انا شاكك في الخبر ده، واعتقد ان الكلام ده اخبار صحيحه، خد بالك من مصدرها. مش شاكك فيكم انتوا، لا انا شاكك في الخبر ذات نفسه. الخبر ذات نفسه في صحته، يعني مش من انتوا السبب او انتوا مثلا مصدركم في حاجه، لا. اعتقد ان الاستاذ سامي ابو شادي رئيس نادي غزل السويس هيوافق على طلب الكابتن سعيد عطا، لكن هيوقف باقي المستحقات. هيوقف باقي المستحقات، لان طبعا النهارده برضو غزل السويس من زمان جدا بيلعب في هذه الدرجه، من زمان جدا بيلعب في دوري الدرجه الثالثه. احنا هنشوف برضو مع حضرتك ومع الساده المشاهدين الاستاذ سامي ابو شادي هيعمل ايه في المرحله القادمه، وهنشوف نتائج فريق غزل السويس. الخبر الثالث معانا مشاهدينا الكرام، منوف يهدد باللجوء للفيفا بسبب تقاعس اتحاد الكرة. هدد مسؤولي نادي منوف الذي يلعب ضمن صفوف المجموعة السادسة لدوري القسم الثالث مسؤولي اتحاد الكرة المصري باللجوء إلى الاتحاد الدولي بعد تقاعس مسؤولي لجنة المسابقات وشؤون اللاعبين باتحاد الكرة في عدم حصول نادي منوف على مبلغ 165,000 جنيه من مسؤولي نادي بلدية المحلة، بعد أن قام نادي منوف منذ عامين تقريبا ببيع اللاعب عماد حلمي إلى نادي بلدية المحلة، وقت أن كان المهندس محمود الشامي رئيسا لنادي بلدية المحلة، حيث نص عقد البيع على أنه في حالة بيع اللاعب لأي نادي في الدوري الممتاز يحصل نادي منوف على نسبة 15%. وقد قام نادي البلدية ببيع اللاعب عماد حلمي لنادي اتحاد الشرطة بمبلغ 1,100,000 جنيه، وبالتالي
يصبح من حق نادي منوف المبلغ المستحق. الغريب أن لجنة المسابقات أقرت عدم تسجيل أي لاعب لنادي البلدية طالما لم يسدد مستحقات نادي منوف، ولكن القرار لم ينفذ في ظل وجود محمود الشامي عضوا في مجلس إدارة الاتحاد المصري لكرة القدم. يمكن معنا على الهاتف الحاج مصطفى السمولي رئيس مجلس إدارة نادي بلدية المحلة. أهلا بيك حاج مصطفى.